ما فيش اب في الدنيا مش عايز يشوف عياله احسن ايه، متعلمين احسن تعليم، متربيين احسن تربيه، كل واحد بيحلم ان عياله تبقى احسن من اي حد. او ممكن الزبط يوقفني وانا ماشي، فلازم يوديني القسم، حصان بيروح جرده الحيوانات وانا بتحبس وين وبطل. جيت مره واحده ايه بقى، فضلت اكح كده مش شايفه، بقى اتغمض عيني واكح تخش في اي حاجه، كل اللي بكح بيطلع بره واللي يغمى عليه يقع في الارض. لحت حصان مات، وده وده فوت بقول وش كده ليه الدم. لا مش موت، ده اكل عيش. كنا بنطلع نتنطط ونلعب كده، خدناها هوايه لعب اكنك في الملاهي. دلوقتي شلت التين، يعني احنا هنا وقت احنا ناس شقيانين، والناس اللي بره شغلهم على قديهم، اللي فاتح لي قهوه وفاتح لي كشك وفاتح لي بتاع كبده، يجوا هنا ويجربوا الشغل هنا، يكرهوا اليوم اللي هم اتولدوا فيه لو اشتغلوا نص ساعه هنا. ولي بريق عملهم الرجال سلاح.